هو ما يطلع، لا. ما ما يطلع؟ طالع. يعني ما متريق برا هذا الشهر؟ اي، تخرج هو وما عندنا شيء. راحت ال 20,000 دينار والله. ما ادري. طيب، قل لي متريق مرة واحده، ذكرها، يجوز هي ناسيه. شوف. وين؟ انت مرة واحدة طلعت. وين؟ تريقت بالمنطقة. شلون تطلع تتريق وما تقول لها؟ بس ارد شلون؟ انت ونايمه يطلع يتريق قلت من لك ما وراها. عندي طلعات هالشهر، تخرجنا وبعدنا إيه. ندور على تعيين، فقاعدين بالبيت، فمره زين، وين تريقت؟ بالمنطقه، يعني مطعم شعبي. انا ما مسؤول، انت عاد تحاسب وياهم نجمه بالبيت معك. طيب، السؤال الثالث. السؤال الثالث. سالته قبل 4 ايام، قبل 3 ايام، قبل يومين، قال لي ما طلعت من البيت. البارحة كان طالع هو خارج البيت، شنو الملابس اللي كان لابسها أبو؟ لابس هذا القميص. حلو. وبنطلون، بس مو هذا. يا هو. بكحته على بيجي على اخضر. ما اطول عليك، صحيح جواب. هي كاويتها وهي تعرف. بس ما قلت لها وين متريق. على العموم، السؤال الثالث يا ام نجمه، عفوا الرابع، واللي يقول: السؤال الرابع. سالته بالفيسبوك كم صديق عندك بالفيسبوك؟ فانطاني هو رقم، شنو الجواب؟ هواي. هواية، ايش قد؟ هسه انا عندي تقريبا 4578، راح يقبض عندي، بس هو ايش قد عنده هواية يعني؟ هواي. يعني. يعني قبل احسبهم اني. زين ماشي، راح اسهل لك، هي بالالاف لو بالمئات؟ بالمئات. بالمئات. يعني ما راح الرقم الحقيقي اخذه من عندك، اذا تقولي لي 100، 200، 300، 400، 500، زائد ناقص، انا ما عليه عندي. بالمئات، اعطيني الرقم ايش قد؟ يعني اربع خيارات. راح يعني اعطيك شنو؟ راح يعني لو أعطيك. بال100 لو بال200 لو 400، 300، 200 او 100، يلا. موائل. يلا، انت اذا ضاعت عليك الجواز كلها تروح، اي غش، هاي قانون مسابقتنا، هي انا راح اساعدها. تقدير تعرفها. راح اساعدها. هو لو 100 لو 200، مو اكثر. وجوابك صحيح، لكن ياها من عندك وياي ام دير نجمه. بالك. ها عيني. يلا ام نجمه، نجمه ضاجت. 100 وفد شيء. ما اعرف، 100 لو 200، ما علي بالفد شيء. يعني ضبط؟ لا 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 لا، هو اذا 100 وفد شيء جواب الصحيح، اذا 200 وفد شيء جواب الصحيح. لا، 100 وفد شيء. 100 وفد شيء، خلاص، شو تقول؟ مضبوط مضبوط مضبوط، وربحتوا ويانا ثلاث جوائز مقدمة من قناة ديوان الفضائية. السؤال الأخير، وبقت آخر جائزة، هاي الجائزة خسرتوها. زين. السؤال الخامس. السؤال الأخير، سؤال هذا ما راح تباعين أنت على أبو نجمة نهائيا، لأن هذا الموضوع يخصك أنت. كم صديقة عندك أنت؟ مو بالفيس، صورة عامة. اني من النجف. زين. يعني بالنجف عندي. تحياتنا لك ولكل أهلنا وأصدقائنا بالنجف. اي. طيب. بالنجف عندي صديقات، هنا ما عندي. ما أعرف، أنا سألته كم صديقة عندك، قال لي كذا، فأنت انا تقولين ببغداد ما عندي، يعني بالنجف عندي. زين، ايش قد؟ وين بالنجف؟ يعني ما عندك؟ اي، انا هنا ما طالعه. ما عندك صديقات؟ لا. ما عندك؟ ما. خسرتي الجائزة، لكن ربحتي 60 ألف دينار، ومبروك عليك. قال لي عندها خمس صديقات. منو بالله؟ صديقاتها منك ثلاثة. اي، هذول اقارب مو صديقات. شوف، هي لو قالت لي ايه عندي بس ما يعني اثنين ثلاثة، انا راح اساعدها، اعطيها خيارات، بس هي تقول لي ما عندي ولا صديقة. لا، لا. الظاهر ام نجمة انعزالية يعني ببغداد هنا. إي. من طلعت من النجف جت لبغداد وما صادقت ولا. زين، ماشي، غير الصادقين يعني اهله وقرايبه. هم يعني اهله وقرايبه، اهلي وقرايب غير حلو. هيجي. حلو حلو، سكتتني بهذا الجواب، لانه هم ما يعتبرون اصدقاء بل هم اهلها، وان شاء الله يا ربي السعادة الدائمة والموفقيه مع اهل ابو نجم الورد، ما شاء الله عليه اكثر من رائع. طبعا احنا كل لقاء كل عائلة نلتقي بهم. انا حكيت له يعني بمخ يعني بصورة مختصره، لكن الموضوع هذا لازم نحكي بيناتكم انتم الاثنين. عندنا مشروع تطرحه قناة ديوان الفضائية الزواج الثاني او الزواج الجماعي. يا ام نجمه، الموضوع هو شنو؟ تدرين انت تكافؤ ما بين النساء والرجال هو كلش فظيع، يعني هسه احنا عندنا بالعراق. النساء اكثر من الرجال، لذلك بسبب كثرة الارامل او ما شابه ذلك قررت قناة ديوان الفضائية انه تطرح مشروع الزواج الثاني وتدعمه. كيف؟ كل شخص متزوج تدعمه ب5 ملايين بالاضافة الى راتب تقاعدي للزوجه. هذا الموضوع، شو انت ضجتي؟ شو بيك؟ بعدني ما كملت. هذا الموضوع نطرحه مع كل زوج وزوجه نلتقي بهم. من حقهم الرفض، من حقهم الرفض، لكن انا سالت الابو نجمه، هو وافقني الراي، لكن على الفكرة بصورة عامة طبعا. لكن انا اذا تسمح لي زميل المخرج، بس خل اشوف ايش نسخه من العقد اللي هو خاص بقناتنا، خل اشوفكم اياه حتى على الهواء مباشره، حتى لا يصير خلاف، احنا نكون صادقين معاكم وايضا انتم تكونون صادقين معنا. اذا وافقتوا حتى نسجل اسمكم ونعطيكم ال5 ملايين، بالاضافة الى انه ينحسب لكم راتب تقاعدي. هذا الراتب التقاعدي يكون للزوجة مو له، للزوجة الاولى مو لي ابو نجمه، الها. هاي المعلومات الكامله، لكن يوقع هو وتوقعين انت. طبعا مكتوب بانه 5 ملايين، اني المواطن اتعهد الموافقة على الزواج الثاني كذا، مبلغ 5 ملايين دينار عراقي مع راتب تقاعدي. فاني ابو نجمه هذا قبل ما اسال شو اخذ رايك بالموضوع حتى تاخذون المبلغ كامل هسه هنا. بس وقع لي انه انت وافقت. يعني موافقه. هو دقيقه، قبل ما توقع، انت توافقين؟ يعني شنو، يتزوج وحده ثانية؟ اي، 5 ملايين ياخذ مع راتب. شنو هو، بيع لا، انا ما دا اسوي شيء فرض، عفوا. شيء خير. ابو نجمه، بس مرخصتك، اسمحي لي ام نجمه. اي، خيركم مرة اذا ذاك الشيء. بس الجواب يكون انا ما اعرف خير لنا تريدوا، انا مو خيري اني، يعني انا بس مجرد عبد المامور، كل عائلة التقي بها اطرح هاي الفكرة يا ام نجمه. يعني مو صح. على العموم ابو نجمه، هذا الشيء يخصها، انت توقع لي اذا امكن. يعني شنو؟ بس الكاميرا. تقابل. اشكرك ام نجمه. على العموم ام نجمه، انت ليش حق ما توقعين؟ يعني شنو، تتزوج؟ هو الفكرة مالتهم، انا يعني كفكره. اسمح لي بس ابو نجمه، انا بس ام نجمه، بس اذا تسمحي لي، انا قلت له اول شيء هو للاجر، بعدين هو ما طالع عن الشرع. احنا من دور اجر. حتى الاجر ما تريدوه؟ ما نريد. هذا شيء خاص بك. على العموم ممكن اذا يا ام نجمه ممكن احتمال ما نحتاج موافقتك احنا كقناه، انا حصلت على توقيعه بس هو، وممكن انه يصير بها اجراءات اخرى، انه بس هو يكون يعني اذا وافق هو يشرفنا يم القناة وياخذ المبلغ ال5 ملايين والراتب التقاعدي. عاد كيف هو، يعني اكيد هو باسمك، باسم الزوجة الثانيه، عاد ياخذه او ما ياخذه هذا شيء خاص بك. بس كنا نتمنى انه انتم توافقين حتى نعطيكم المبلغ هسه، يبقى الراتب التقاعدي، بس مجرد يجينا للقناة نعطي المبلغ. فما ممكن انه تراجعين؟ شنو يعني؟ ما فهمت، استشرتوا؟ هو وافق. راح تزوجوه؟ هو وافق شويه. وافقت لو ما وافقت ابو نجمه؟ تتزوج؟ اي، افهم الفكره، تتزوج. اسمح لي، ابو نجمه، انت رجل وانت صاحب القرار، صح لو غلط؟ أي. انت وافقت لو لا؟ إي نعم. حكيت وياك انا. وافقت وافقت. وافق. ما وافق. هو وافق، يعني شو يعني؟ انا ما وافقت. وافق. ما توافقين؟ زين، اذا تزوج شنو يعني ايش راح؟ ما يتزوج. ما يتزوج؟ واثقة؟ زين، امرك بيدك لو بيزوج؟ لا، وافقت انا بعد هاي خلاص. وامام الكاميرات ابو نجمه؟ نعم. وامام الناس وامام جمهور قناة ديوان وافقت؟ نعم، وافقت. امام نجمه. باع انت بيده شنو؟ يعني شنو اللي يعني؟ شنو خيري؟ هو يجي خيري شنو؟ يعني انتم تجيبون وحده، تخلون وحده تروح لها الثانية. يعني اذا تزوج تروح لاهلك تعرفين؟ هاش هاش، قول له روح لاهلك، يقول عادي. كملوا اكلكم عيني، هاي مجرد للفكاهه ودا نشاقه وياكم. وهذا العقد همات، خلينا نقعد ونشرب مي. احنا نشوف ردة فعلك شنو كانت، لكن كانت ردة فعلك هادئة يا ام نجمه. بس هي وياي. لكن لا، ما حسابك. ادري فيه، ما اعرفه. تعرفين ما يسويها لو يسويها؟ ما يسويها؟ واثقة كل الثقة من عندك؟ احنا على الحب يعني. ها، ربي يجيب المحبة ان شاء الله يا ربي، وهاي ثمره الحب الجميل، نجمه الحلوة الاموره، ربي يحفظها. قد عمرها؟ شهرين ونص. شهرين، يا ربي طولة العمر ويخليها تتربى بعزكم، فما ضوجتكم. لا يا ان شاء الله رب، كنا خفيفين ظل عليكم، وتحياتنا لكم ومبروك عليكم مرة ثانية. تحياتي يا ام نجمه، مو تتزوج عليها يا معود. لا، لا. حياتي. مع السلامة. فرحتونا فرحتونا وبلادية هديتونا، فرحتونا فرحتونا وبلادية هديتونا. وبعدنا ندور على twins، ما عرفناش دا يدور. قول لي اخوي العزيز، ما شفت twins مر منا؟ كذا لابس مناظر، وين تشوفهم؟